ماما سلام. اليوم غادي ندويو على المشاكل اللي كيعاني منها احمد والناس بحال احمد. احمد المشاكل اللي كيعاني منهم مشاكل جد بسيطه، كيضخمها احمد. واللي فهمت واللي قال لي احمد هو انه حيت دابا فاش كدوز من شي مشكل كدير واحد ال réaction، كدوز من واحد المشكل كدير واحد الاكشن، واش بكيتي، واش سكتي، كيفاش تصرفتي. هكا كنشوف انا المشكل كيفاش الناس كيتعاملوا معاه. حمد فاش كيدوز من المشكل اللي هو مشكل بسيط، غنقول لك المشاكل اللي كيوقعوا لحمد. حمد ما عرفش كيفاش يطلق stream ولا وقع ليه plan في streaming كيعصب هادشي. حمد الا طاح وخرج ليه شوية الدم ولا ضرب راسو كيتعصب حمد. وانا كنعذر حمد حيت حمد ما خرجش من الدار. فاش غتخرج من الدار وغتلقى بلي اهم حاجة هو survive، اهم حاجة هو انك تشرب شي قهوه، واخا ما عرفتش يكون طرام من مورا هاد القهوه، غتكون واه الحمد لله غدير. حيت مامان اي واحد كيمشي للحرب وكيشوف الدم وكيشوف فاش كيجي للدار كيحمد الله، كيقول واو يلا كنا في الحرب. فاش كتخرج من الدار كتكون في حرب، حرب باش انك تاكل، حرب باش انك تخلص الكرا، حرب باش ان شي واحد ما يخوركش، حيت راه صعيب عليك تخور، الا تخورتي راه الشهر كامل كيتسويتها. حرب باش ان شي واحد ما يضربكش في الزنقه، كتكون غادي وانت مستعد. هادشي اللي قررتني الخرجه من الدار. وفاش وقعوا لي شي مشاكل، فاش كيوقعوا لك شي مشاكل كبار، باش ما كبروا المشاكل باش ما المشاكل الصغار ما كيبقاوش مشاكل. اعتقد ان احمد الحل ديال الحياة ديالو هو انه يدوز من شي مشاكل كبار. الحل ديال الناس اللي كيبان ليا خاريه، اي واحد كيبان ليا خاري كنعرفو ما دوزش بزاف المشاكل، ما شافش بزاف ديال ال pain، ما شافش بزاف ديال المرض والمعاناة. حيت انت كراجل باش ما شفتي ديك المعاناة المريضة اللي كتهز بحال هكا خايبة ياك، باش ما غتولي ناضي. الاغلبية فينا علاش كيدير عقلنا كيحاول يبعدنا من هذوك المشاكل، كيقول لك لا ما ديرش هادي، هادي ساهله، عرفتي اجي اجي ارتاح شوية في fauteuil عافاك، نتفرجوا في فيلم. وهادشي راه ما كيزيدش بك. دابا حنا تفرجنا في فيلم، واش غتسوي حتى لينا حياتنا؟ it's better اننا نمشيو. عرفتي اش غنديرو؟ ما سوقيش في انك ما عندك ما يدير، بلاص من انك تمشي فيلم سير جرب، ولا سير وسول شي محل واش ممكن تبروموطي ليه المحل ديالو، شي حاجة زعما شي حاجة تبرر انك دير شي حاجة على انك ما دير والو. انا كنتفرج في فيلم تسكرولي، انا كنسكرولي ولكن كنسكرولي بهذيك النية ديال انني غادي ناخذ هذا ال content وغادي نديرو. هذه هي ال scroll اللي عندي، ماشي كنسكرولي باش نضيع الوقت. ما عندكش الوقت اصلا اللي غتضيع. كنا كندوي على احمد، احمد والمشاكل ديالو. احمد المشاكل ديالو خاريه، هو خاري ماشي فعال. كيبان لي غادي ندير course كيفاش، ولا حتى ال videos غندير واحد السلسلة ديال ال videos كيفاش تولي انسان فعال. ما انك ماشي تمشي لديك البلاصة حيت مشيتي لديك البلاصة، تمشي لديك البلاصة حيت انت كتقدم قيمة لهذيك البلاصة، وحيت خاصك تكون في هذيك البلاصة باش تهز هذوك الناس. هضرتك تكون فعاله، المشية ديالك تكون فعاله، كيفاش كتعبر يكون فعال. وهادشي كامل غادي ندوي عليه حيت كيبان لي اغلبية الناس كيضيعوا بزاف ديال الوقت. ها هو احمد فاش كيجي يدوي معايا دروكا غادي ندير دروكا دابا دروكا تيقول لي دروكا بزاف، وكيقول بزاف ديال الكلمات بحال دروكا، بحال ها هاد احمد غنمشيو ها ها. واش هذا صاحب تعول عليه؟ صاحبك خصو يكون precise، خصو يكون دقيق. نعم بوم، فينا هو زيد معايا حاضر. هذا هو صاحبك. صاحبك ديال إيه. وكاين واحد المثال، كاين واحد ال plan. عرفتي انا امتى كنعرف صاحبي؟ صاحبي ما كنعرفوش اش كيكون صاحبي. صاحبي كنخليه يحاول يدوز من المرض معايا، حيت هذا هو صاحبي. ما تقولش لي شكون صاحبي بلا ما غدوز معايا المرض. ركب نديرو كسيده بوم بوش، ضربنا هنا، هذاك تحيد ليه نيفو، وقعوا بلانات. هذا هنا فين كنعرف صاحبي. اما صاحبي ديال الضحك ولا صاحبي جا عندي للدار نقصرو play، فينا هو فينا باش غتعرفوا صاحبك انه يغلبك في play. اغلبية صحابي كنفلتريهم، اجيو مرحبا بكم عندنا، اجي تفلتر، غندوزك من A B C D. هاد الحياة مريضه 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 مريضه. غنشوفك واش غت اغلبية راه ما كيمشي، اغلبية ما كيكونوش معايا. غنقول لك اغلبية صحابي فاش كنجربوا، باش انا كنصوب بصاحبي. بالجهد كنحاول نتيستي. واحد صاحبي البارح راقمشني، but it's fine، test. كنحاول نتيستي صحابي واش فعلا بصح صحابي، واش فعلا، شوف راه غادي ندوزو من شي حوايج مرض، واش فعلا قادر انك تجينيري. اعتقد ان واحد اللعيبة كان قالها سيمو لايف، كان قالها واعرة ويلاه تانسبيريت منها دابا يلاه فهمتها. قال لك بلي انه les millionnaires الكبار عندهم الفولت طالع، الفولت ديال الضوء عند les millionnaires الكبار طالع. فاش كيشوفوا شي business تقبا كيتلاحوا عليها كاملين ب a business plan، a system، وكي اوتوميتيوها وكيخليوها ها هي كتجينيري فلوس. هادو هما الناس. اما الناس العاديين، ال average بحالنا، تقال، كيهضروا بزاف، كيضيعوا الوقت بزاف، كينعسوا بزاف، كياكلوا بزاف، كيخراو بزاف، كيبولوا بزاف، ما كيديروا والو بزاف، ما كنديروا والو. عرفتي الناس اللي فيها الجوع راه غاديين مكسيريا. باش كنقول لك انا والله الا كنحترم سيمو، صراحة مش كنحترم سيمو لايف شحال هادي. علاش؟ حيت هو غليظ. عندي هذا ال concept ديال اي واحد غليظ ولكن عنده mindset زوينه. فاش كيقول لك ها هي 100 مليون ها هو، وديك الطريقة باش كيدوي عجبتني صراحه. اول مرة كنسمع ليه عجبتني بصح، عنده طريقه زوينه. داكشي اللي كيقول لك اعتقد انه مزيان داكشي بصح. كاينين بزاف ديال الفلوس في ال COD، في الانترنت، غير حنا معكازين. وكتشوف في سيمو لايف كدير فيه no صاد، خاصك تفرجي في سيمو لايف، analyse سيمو لايف، analyser داكشي اللي دار، تلاح. اش كدير خايف؟ who cares؟ حط كاع. انا داك الانسان اللي كيتلاح راه لي عندي 5000 درهم، بو حطاه هنا، okay، من بعد نعسو واحد شهرين في الزنقه، ومن بعد من بعد واش غتموت؟ ما غتموتش. دير هذيك ال business plan ولا ديك ال business idea ولا داك ال content اللي مخلوع منه، ما غادي يطرى لك والو. راك انت خايف، راك دماغنا عنده واحد ال plugin فيه ديال انه خلي عندنا مرتاح، ما ترينيش اليوم، كل بزاف، خاصنا مثلا واحد ساعتين الناس. ولكن حيت عندنا عارف الحقيقه، شاف الدم، شاف بنادم كيتخلى ضربوه، شاف الفقر، شاف انه ممكن ينعس في الزنقه. يا ريتني كون نعس في الزنقه، غنكون، حيت انا دوزت واحد شوية ديال ال pain اللي ردني دقيق، اللي ردني ناضي. كنقول wow، اللي ردني انك ما يمكنش لي نكون خارج. تحطيت في واحد ال position فاش خرجت من الدار، فاش عشت شوية في كازا، ما يمكنش لك تشوف في الارض ولا ما يمكنش لك تكون هكا. وانا كان عندي واحد شوية ديال ال backup، هادشي اللي خلاني انني نكون more ناضي. ما يمكنش لك في كازا انك تمشي، كندوي على الاحياء الزوينين، ماشي كندويش على الاحياء ديال كاليفورنيا ولا الاحياء بريستيج بزاف، بوسكورا، جرين تاون، no، كندوي على كازا. ما يمكنش لك في كازا تكون غادي، ما يمكنش. عندك 2 دقائق ساليتي، كازا ترجعك دقيق. والله انا كنقول للناس اللي ما مرجلينش والناس اللي باغي تيستي صاحبو، سير عيش انت وياه في كازا. انا احمد غندير معاه واحد ال plan، غنهزو وغنمشيو نعيشو انا وياه في بيت كيما كنت عايش في الاول. نمشيو انا وياه نعيشو في بيت ونشوفو احمد كيفاش غيدير. احمد غيبقى كيخرا، غير كيخرا احمد، غير كيخرا، واحد قرب لك كيخرا. اعتقد انه الناس اللي ما تزادوش عندهم والديهم، والناس اللي تزادوا في الفقر، والناس اللي تزادوا ما لاقيين والو، هاد الناس كيكونوا احسن كثر. واحد الحاجة كيقولها مسيو الشكر، ياك وقيلا الشكر، واحد المستثمر ديال ال real estate عندنا في المغرب، قال لك بلي انه داز من الخطار في السوق لهذا ال business سميتو، وكيقول لك بلي انت دزتي عندك ظروف احسن منه. لا اتفق مع هذا ال plan، لا اتفق مع الناس اللي عندهم ظروف احسن كيديروا حوايج احسن. اتفق مع الناس اللي عندهم ظروف اسوء كيديروا حوايج اوعر. هكا كنشوفها. ما يمكنش لك تكون عندك الحياة سموث، بابا كيجيب الماكله، كاينه الماكله، كاين البيضه، وبغيتيني انا نخدم 12 ساعه؟ انت مريض خويا. انا كندير مع واحد البنت، غنتلاقى مع واحد البنت دابا حيت غادي للكافيه. هكا كيفكر ال average people، average people هكا كيفكروا. ما شافوش هذيك الفقر، ما شافوش هذيك الوالو. no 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 no، بغيتي تاكل؟ no، ولكن راه ما كاين والو. هكا بصح بغيتي دير شي حاجه؟ ما كاين والو. تسنى، هاي خصك تسنى. okay، ما يمكنش نتسناو، خصنا نديرو شي حاجه. انا بحال هكا كنشوفها، بحال هكا عشت هاد الايام الاخرى. تسنيت بزاف. الطريقة ديال ال payment ديال جوجل ادسنس علمتني بزاف ديال درت لي بزاف ديال self reflection. اعتقد ان هذا ال business اللي انا فيه ديال اليوتيوب automation علمني بزاف ديال الحوايج، علمني نتسنى، علمني نصبر، حيت حتى انا نقدر نقول لك راك تخاري بحال حنا. شنو اللي ردني ناضي؟ هو الظروف اللي عشت منها. فاش كتكون بوحدك وكدوز من شي ظروف صعاب، عرفتي شكون اللي كيعلمك الدروس؟ هو راسك. كتسكت، كاين انت في واحد البيت، في واحد l'appartement، من بعد من داك البيت كيتسكات، وضروري خصك تحط التليفون وتحط ال PC وتبقى تفكر وتلقى الحل. حمد شحال ما نصحت فيه داكشي علاش كندير هاد الفيديوهات لحمد، ماشي لحمد، اي واحد بحال احمد. شحال ما نصحتي في حمد كيقول لي واخا، وكيمشيو كنمشيو وكيخليو كيبقى كيلعب. هذا هو حمد. اش نديرو لحمد؟ حمد هو حمد، وانا كيعصبني حمد. الطريقة باش ننتقم لحمد ماشي لحمد، باش ننتقم ليا لحمد، باش ننتقم بحمد، هي انني ندير هاد ال videos، يعجبو الحال ما يعجبوش الحال يتفرقع، ونسباري معاه في ال boxe. I like it. ليه تكون كتسباري مع صاحبك؟ اعتقد انه احسن صحاب هما دوك الصحاب اللي كتكون معاهم ولد القاف. كتكون معاه ولد القاف كتفلتري، OK هذا دار معايا plan، ولكن واش هاد ال plan دارو مزيانين واقيلا، وكيبدا في صاحبك كيفهم. ما كتقولش ليه كلشي، صاحبك كتعطيه واحد l'action، واحد الفعل، وكتخليه هو analyser. كتقول غتخليه هو analyser واش خونا مسلكني ولا ما مسلكنيش. الا بنتي ليه مسلكو راه غيبقى معاك، غيموت معاك. الا ما مسلكوش راه كيمشي. باش انك تكون صاحبي خاصك تفلتر، ما يمكنش لك تجي انا صاحبي عندنا، ما يمكنش. اعتقد انه شحال عندي من صاحب؟ اعتقد انه عندي شي ثلاثة صحاب، if not no one، if not one. صاحبي، اكبر صاحبي اعتقد هو راسي. صاحبي غنقول ليه بومبو كاينش الضحك. عارف صاحبي ديال راسي هو انا اللي عارف اش غندير بالضبط، ما محتاجش نشرح ليك. وانا صحابي ما كنشرحش لهم هذا ال système. غنديرو B، علاش؟ ما عرفتش. بغيتي دير B، واخا، ما بغيتيش بسلامه. علاش غندير؟ وعلاش؟ بزاف الهضره، الهضرة ماشي فعال. كنضيعوا بزاف الوقت اننا نتقابحوا مع مالين الدار، نتقابحوا مع صحابنا، نصرحوا لصحابنا. واعتقد انه حتى حاجة في هادشي ما كتصدق. واحد ال plan دارو احمد البارح، قلت ليه هاد الصاد هذا الطريقة باش دوا معاك ما زويناش. قال لي لا لا. قلت ليه قبل هادشي دزنا، قلت ليه الطريقة باش دوا معاك غنقول لك واحد الحاجه، وقلت لها نقول لك واحد الحاجة وما تقابحش معايا، ما تقول لي والو، فكر. قلت لها الطريقة باش دوا معاك هاد السيكليس ما زويناش. قال لي بانت لي مزيان، الا ما بانش لك مزيانه راه انت هذاك. قلت ليه صافي، ما يمكنش نتقابح معاك. نقول لك شوف راه كان دار لك هكا، وفاش دار لك هكا هادشي خصو يقولوا لك راسك. اكثر واحد يعطيك نصيحة مقوده هو راسك. نقدر ندير فيديو فيه 200 دقيقة ونبقى كندوي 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 كندوي، ولكن راه كنقول داكشي اللي خرجت به من راسي. شوف داكشي اللي خرجتي به من راسك وديرو، ما نقولش لك اش دير. انا كنقول لك هاد الحياة الفعالة اللي ردتني مزيان، ما عجبش عليا ن explain، كنضيع بزاف الهضره. اعتقد ان لوك بيلمار قال واحد اللعيبة واعره، ان في النهار عندك واحد l'énergie، يا غتضيعها في scrolling، في الهضرة بزاف، كدير les tâches اللي تقدر دير يديروهم ناس اخرين، يا غتضيعها ولا غتستعملها في الحوايج اللي مزيانين. عندي boom، عندي boom، عندي boom، غنماناجي team، غندير ال content، حيت حوايج ما يمكنش لي نديرهم. الفيديو ما يمكنش لي يصوروا لي شي واحد. غندير هادي وغندير هادي وغندير هادي، حيت خاصني ندير هادي. انني نطلع نبقى ندوي مع واحد ختنا نضيع ساعتين، ندوي مع مالين الدار، ندوي مع احمد، مشى النهار. النهار خصو يكون عندك فعال. وهذا videos ان شاء الله غادي نديرهم في واحد Skool. عندي واحد Skool community by the way، it's for free، من بعد تولي paid. it's دابا for free. غندير بزاف ديال ال content تما for free. غندير كيفاش انك تولي تعيش حياة فعاله، ماشي غير تكون خونا. راه كاين واحد ال plan كنت قلت له، قلت ليه واش انت غير كاين؟ قال لي كنحس براسي، قال لي انا غير كاين. حمد راه ما عنده شحال ما دويت على حمد، حمد خاري، وكيخلعني انه كاين شي ناس بحال حمد. قلت ليه عاوتاني واش انت في هذيك البلاصة في العائله، واش انت غير كاين ولا موجود ولا فعال ولا كدير لهم شي حاجه؟ قال لي انا غير كاين، وهادي شي حاجة ما بلانش. ما يمكنش لي نكون مع عائلتي اللي كنت غير كاين. عرفتي الوقيته اللي حسيت براسي غير كاين؟ non، الوقيته اللي حسيت براسي غير كاين انه ما بقيتش كندوي معاهم، وصلنا لل max في الهضره، ما بقيناش كندويو، ما بقيتش كنجاوبهم، ما بقيناش كندويو. فهموا هادشي، ما بقاوش كيديروا لي يقولوا لي les tâches اللي ندير ولا عدنان. وصلنا، فهمتها، قلت wow، هما اللي الدار ما محتاجيني وما كيعيطوش ليا. عرفتي اش غندير؟ غنمشي. that's it، مشيت. دابا جيت، ما جيتش للدار، جيت للدار حتى هي اخرى. كنمشي للدار عندنا قريبه، كنمشي عندهم، بابا شنو نديرو؟ سلام. اعتقد انه هما اللي الدار كما قال الوالد عندهم بزاف ديال stress خاوي، stress ديالهم. ما كنقولش لك خاوي، اسمحوا لي، عندكم stress ديالكم، وانت كراجل عندك stress ديالك. تشغل بال stress ديالك more انك تشغل بديالهم. الا تشغلتي بديالهم غيشغلك بزاف على ال goals والاهداف ديالك. قال لي الوالد باش كنمشي للدار حتى 20 دقيقه. صعب سلام، good، صعب سلام. ما يمكنش لي نبقى معاكم النهار كامل. وهذه واحد الحاجة كنقولها، كنقول انه ولا تزوجتي مرا ما يمكنش نعيشوا في دار وحده. غادي نشرح لك. ما يمكنش ليا نعيش مع مرا، لا ماشي مرا، مرتي، غتكون مرتي. ما يمكنش ليا نعيشو 8 24 ساعه، اي كانت ما غاديش نكون فعال، ما نكونش efficient. غير خصها انها تمشي لواحد البلاصة اللي غادي نجي لهاديك البلاصه، وخصني نكون في واحد البلاصة اللي بوحدي. فاش انني كنكون بوحدي كان analyser خدمتي اكثر. ما يمكنش ليا نكون خدام، خاص نو اي كانت جاست يلا قطعتيه دابا مشاو كاع داكشي اللي كنت غندير. حيت انت ك entrepreneur، كمقاول، ما كتعرفش واش هاد الفكرة ولا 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 هاد الفكرة هي اللي غتصدق. كتبقى تفكر بزاف وتجرب بزاف باش انه تصدق لك شي فكره. فاش كيجي شي واحد يقطع عليك كتقول له ما تعرف هاد الفكرة هي اللي كانت غتصدق، دابا شنو؟ so قطعتي لي داك الحبل ديال الافكار ديالي. اعتقد انه مرتي غادي تكون في واحد البلاصة اللي غادي نمشي عندها مثلا، ضروري غنعطي وقيته لمرتي. وفاش كنت كنتناقش مع هاد ال plan، اعتقد انه مرتي غتفهمني، تقول يا خونا عزي عدنان كيدير حوايج، ولكن راه كنفهمو، راه بغى لي مصلحتي. هكا باغي نعيش مع مرتي، هكا باغي نعيش مع صحابي، هكا باغي نعيش مع مالين الدار. في الاول ما غاديش يفهموني، في الاول تقول لهم تو القاف، كي من بعد يبداو okay وقيلا هادشي اللي كيدير عندنا مزيان، وقيلا هكا حياتنا كتكون مزيان، وقيلا هاد ال système اللي كنا غاديين به شحال هادي راه ما بلاش. حيت for real انا ماشي ولد القاف، انا كنشوف شنو هو احسن système نقدر نعيش به في حياتي. بنت لي الهضرة بزاف ما مسلكانيش، وليت كنسكت بزاف. اي كانت فاكين توك، ما يمكنش لي نبقى ندوي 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 ندوي. الا كنت كندوي for 3 minutes معاك وحسيت بك انك ما so غنسكت ولا غادي نبدل الموضوع. I have this abilities انني نعرف واش معايا واش ما معاياش. حمد كيخور. so هادي هضره، هادي هضره، هادي هضره كاينه. اعتقد انه كاينه، اعتقد كاع هاد الهضرة اللي كنقولها دابا مامن بها، وانا open انني نبدلها. علاش؟ حيت انني ما مامنش، انا ماشي داك الانسان الخارق اللي كيامن بنفس الافكار 10 سنين. كتمشي كتجي كتلقى واحد خونا كيدير نفس ال haircut 8 سنين، خونا ما بدل والو فيه، خونا ما بغاش يتبدل. انا كنتبدل، انا باغي نتبدل. انا ديك السلحفات اللي معاه غير يقول لي شنو هي الفكرة اللي خدامه نديروها معاك، نحيد كاع هادشي اللي الافكار اللي مامن بهم. كنت في واحد ال position في واحد الوقيته في حياتي اللي كنت باغي نامن باي ديانة بغيت، اي ديانة بانت لي مزيان. شفت في المسيحيه، شفت في الدين، شفت هكا، وبان لي بلي الدين الاسلامي make sense وانا نامن به. ما كنامنش بهداك الشيء اللي بغاو مالين الدار، ولا كندير ديك الحوايج اللي كيديروهم المجتمع كامل. كنامن بداك الشيء اللي خدام ليا، حيت في الاخر كنعس انا وليا، كنعس هاد ال voice لداخل هو اللي كنعس انا وياه. اش خورنا في النهار، اش درنا، واش هادشي اللي كنديرو فيه مزيان، راه عندنا دابا الا ما استغليناش هاد الوقيته دابا ودرنا هادشي دابا راه ما ضامنينش غدا، ولا ما ضامنش هاد الدقيقة الجاية. كنعيش ليا دابا. اغلبية الناس كيعيشوا كيمشيو. ما كنقولش لك بلي القراية ما بلانش، ولكن انك باش تقرا 7 سنين ولا باش تخدم 5 سنين ولا باش تخدم 60 عام باش انك ت retire ي، واش عندك 60 عام؟ عشان كندوي معايا واحد الانسان واحد تلاقيت معاه في واحد البلاصة كيتعلم l'anglais، عنده 45 عام في عقله، وعرفتي والله حتى عنده 15 عام في عقله. حمد خرا حمد راه نقول لك شحال في عقله. حمد عنده 12 عام وعنده 60 عام. داك الانسان اللي كيبان لك ما بلانش خاري في عقله، والانسان 60 عام اللي ما كيدير حتى خريه. هذا عنده 45 عام كيتعلم l'anglais. قال لي can I sit here؟ قلت له you can. قلت لي you are the king، I am the prince. قال لي you speak English. بقيت كندوي معاه، كان عرفتي عنده واحد l'accent ناضيه. قال لي كنا كندوي على God، قال لي God، قلت لي God، وكان قالها بواحد الطريقة اللي زوينه، حسيت بديك ال American accent عنده ناضيه. علاش جبدنا هذا الموضوع؟ جبدنا هذا الموضوع على هذا الانسان عنده 45 عام كانش عنده واحد ال mindset واعر. بزاف الناس عندهم mindset واعر، وحمد خاري عنده mindset خاري. وهذا ال mindset شكون اللي كي هي mindset بحال انت بحال شي خشبه، وال mindset كتبقى كدير لك بحال هكا، الحياة كتبقى دير لك هكا، يا اما غتبقى تهرب منها هكا، يا اما غتمضى، غتبقى تمضى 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 بحال هكا. انا دارت لي الحياة وبحال هكا غادي في الحياه. كنشوف شنو هي الحوايج المرض، شنو هما الحوايج المرض. هذا ال business صعيب مريض، okay غادي يعطيني فرصة اكثر انني نحل عقلي باش نحل هذا ال business. هاد الحاجة ما كتطلبش الصبر، كتطلب الصبر، okay غادي نولي صبور بزاف. هاد خونا ناضي عليا خلا ضربوها، okay غادي نمشي نتريني اكثر باش انني نخلي ضربو. هكا كنشوف الحياه، ما كنشوفش الحياة فشلت، واجي نبقاو 6 شهور وحنا فاشلين. ما عندكش الوقت، عندك دابا، خاصك تنجح دابا، خاصك تعيش اكثر عيشه كنعيش واعره. والله الا كنحمد الله اللي كنعيشها هي العيشة اللي كنعيش دابا. كندير داكشي اللي قال لي دماغي اللي هو كيوافق الله في شي حوايج. صراحة ما كنقولش لك انا perfect، والله ما perfect. انا كنحاول نبقى مزيان مع الله، كنحاول نكون مزيان بزاف مع راسي وكنعيش مزيان. كنحاول نعيش نهار بنهار. اغلبية الناس غيخافوا انه يخسروا كاع فلوسهم في شي حاجة ولا. I'm not that guy. عندي دابا، ما عنديش السيمانة الجايه، عندي دابا، غنعيشها دابا، غنخسر فلوسي دابا وغندير شي حاجة دابا. اللي جاي من بعد okay، ما كنقولش لك ما كنسيفيش شوية ال money من بعد، كنسيفي، ولكن اغلبية ال money كيمشي دابا. وما كنبغيك، والله ما بغيتك تكون خاطئ. plan ديال انه كيفاش تعيش حياة فعاله جاي جاي soon، حيت خاصك ضروري هذا ال plan. 1% merch is life. والله الا merch ما بقاش نشكرك عليها حتى واحد الصراحه، لحد الان ما شراها. واحد خونا كان طلب 12 بياسه بهذاك ال numéro اللي دار ما plan، so he's a scammer. كنبغيك، تهلا في راسك، بغي راسك هو اللي غيدوم ليك، بغي الله.